السلام عليكم متابعيني وحياكم الله في قناتي. اليوم عندي لكم وصفات للأطفال اللي ما بين 6 شهور إلى 9 شهور. يوميا قبل أروح للدوام أسوي الوصفات لبنتي، وصفات اللي بتاكلهم طول اليوم. دائما أحب وأنا أجهز الأكل أخليها معاي في المطبخ وأعطيها سناك تلتهي فيه، ومنها تتعلم على حركة المضغ ويخفف من حدة ألم التسنين. بعد ما أشربها الحليب أبتدي أجهز البريكفاست. اليوم عندنا وصفة تحتاج تفاحة، خوختين صغار أو واحدة كبيرة، زبادي طبيعي. نبتدي نقشر التفاحة ونقشر الخوخة، نقطعهم صغار صغار ونحطهم على نار هادية مع شوية ماي. ونخلي الماي يغلي لمدة 10 دقائق. وبعدين نطحنه كامل في البلندر. أحب أضيف عليه نوع من أنواع الكربوهيدرات، مثلا الأوت ميل أو الشوفان. نخلط الشوفان مع شوية حليب بارد ونحط عليه زبادي ونخلط معاه خليط الفواكه. وثاني وصفة بتكون وصفة الغداء. ومقاديرها بتكون بصلة صغيرة، سلري أو كرفس، 50 جرام عدس، يفضل يكون عدس يستوي بسرعة، جزرة صغيرة، وبطاطا حلوة أو سويت بوتيتو، وزيت زيتون. هالوصفة وايد مفيدة للأطفال لأنها فيها نسبة عالية من البروتين من العدس، وفيها نسبة حديد اللي وايد مهم حق تطور مخ الأطفال بالأخص في هالعمر. هضم العدس يكون شوي صعب بالنسبة للأطفال في هالعمر، فلازم تخلون معاه كمية كبيرة من الخضروات. بعد ما قطعنا الخضروات كلهم نخليهم على النار مع ملعقة كبيرة من زيت الزيتون، ونحمس الخضروات شوي شوي. وبعدين نضيف عليهم شوية ماي، عدس والبطاطا الحلوة، ونخليهم يستوون شوي شوي تقريبا 20 دقيقة على حسب نوعية العدس. وبعدين نطحن كل المكونات. وآخر وصفة واللي هي وصفة العشاء. مكوناتها عبارة عن بصلة صغيرة، سلري، 100 جرام لحم مفروم، 200 جرام طماطم أو توميتو تشيري، سبانخ سبينتش، تشيدر تشيز أو جبنة تشيدر 25 جرام، ثوم واحدة، و225 جرام بترنت سكواش أو قرع، وزيت زيتون. السبانخ وايد مفيدين للأطفال لأن فيهم نسبة عالية من الفيتامين كي والمغنيسيوم ومضادات الأكسدة، بس ساعات الطعم يكون مر، فاختاروا البيبي سبينتش أو السبانخ الصغير. وطبعا هالوصفة عالية بالبروتين لأن فيها لحم اللي يحتوي على الحديد والزنك والفيتامينات الأساسية لصحة الأطفال مثل فيتامين بي 6 وبي 12. نحمس البصل مع ملعقة كبيرة من الزيت الزيتون على النار. وبس يبتدي لونه يصير شوي بني، نحط عليه السلري، وبعدين نحط اللحم المفروم والثوم،
الطماطم شيري، ونضيف عليهم شوية ماء، ونغطيهم ونخليهم على نار هادية لمدة تقريباً 20 دقيقة. وبعد ما تستوي كل المكونات نضيف السبانخ آخر شيء عشان ما تفقد منافعها. آخر خطوة نضيف جبنة الشيدر، وكالعادة نطحن الأكل. يكون قوامه شوي ثقيل، فأنتوا تتحكمون فيه على حسب عمر الطفل، يعني كل ما كان أصغر كل ما لازم تطحنونه أكثر. فيديو اليوم خلص. إذا كان عجبكم لا تنسون تسووا لي لايك وسبسكرايب في قناتي، وإذا عندكم أي اقتراح أو حابين تشوفون فيديوهات أكثر خلوا لي كومنت في الكومنت سيكشن. وشكرا لكم للمتابعة، وأشوفكم إن شاء الله في الفيديو القادم.